السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معاكم ميدو من قناة كارتون ومجازيكم. ازيكم عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير وحشتوني جدا بجد. النهارده هنكمل في شرح فضائيين بين 10 Ultimate Alien. طبعا الجزء اللي فات شرحت فيه الخمس فضائيين اللي كانوا بتاع اجريجور. بس طبعا قبل ما نبدا متنساش تعمل لايك وتشترك في القناة وترجع تثبت خير الكل وتابعوا الفيديو. مش هشرح الالتيميت بشكل كامل، انا هقول لكم على القوه اللي اكتسبوها من الالتيميت لان هما من نفس الكوكب ومن نفس الفصيل. تمام. Ultimate Swarmfire، المميزات اللي امتلكها هي تلك الكرات المتفجرة القوية وكانت أكبر من اللي عند Swarmfire. كمان قوة النار عنده بتزيد وبتكون لونها أزرق ودي نار قوية جدا وأقوى من نيران Swarmfire وهيت بلاست. كمان جسمه بقى أقوى وبقى عبارة عن جذر الشجرة مش الجزء الأخضر اللي من الشجرة عكس Swarmfire اللي كان يعتبر من أوراق الشجر، إلا إن Ultimate Swarmfire بقى من الجذر أو من الخشب بتاع الشجرة وده خلاه قوته الجسدية تزداد جدا وبقى أقوى. كمان بقى مقاوم نوعا ما للماء شوية، لكن يزال عنده نفس نقاط الضعف اللي هي عند Swarmfire اللي هي الكهرباء، دي أقوى نقطة ضعف عنده. Ultimate Pikachu نوعا ما مفيش تغيير كتير الا ان اللون بتاعه اتغير من الازرق بقى احمر. كمان قوه الجليد بتاعته بقت اقوى وقدر ان هو يطلقه من ايده وكمان من فمه. بس دي كل حاجه عن Ultimate Pikachu، لان في احصائيات بتقول ان بقى اسرع. مش عارف ده صح ولا لا، بس انا قريت الاحصائيه ديت قلت لها لكم، وزي ما قلت لكم نفس نقاط الضعف واللي ابرزها الكهرباء. Ultimate Cannon Bolt اتغير لونه من اللون الأصفر إلى اللون الفضي شبه لون الآلات كده. كمان سرعته بقت أقوى وقوة الكورة نفسها بقت أقوى. كمان بقى عنده أشواك في أماكن الدروع اللي كانت على إيده ورجله ودي ادت له ميزة قوية جدا. كمان لونه الفضي ده أو اللي هو جسمه الجديد خلاه بقى متين وقدر يستحمل طاقة إنرجي وقدر إن هو يحطه في الدرع بتاعه. Ultimate Spider Monkey جسده بقى أكبر، ما عادش زي القرد الصغير في سبايدر مونكي، لا بقى غوريلا في Ultimate Spider Monkey. كمان بقى عنده زي أرجل العنكبوت خارج جسد الغوريلا، طبعا انتوا عارفين. كمان شباكه العنكبوتية بقت قوية جدا ويقدر ان هو يفتح فكه ويطلقها بكميات كبيرة. كمان فكه بقى أقوى بكتير وقوته الجسدية بقت عالية جدا جدا لدرجة ان هو قدر ان هو يقاتل فور أرمز، لا وكمان يقدر ان هو ينتصر عليه. وما زال عنده نقاط الضعف اللي هي الكهرباء. وبالنسبة للنار ما زالت نقطة ضعفه لكن بقى أصبح مقاوم ليها قليلا. Ultimate Wild Mat تغير لونه من اللون الأصفر إلى اللون الأحمر. كمان بقى عنده زيت. لكن للمعلومية Wild Mat الفصيلة بتاعته العادية قبل Ultimate برضه كان عندها زيول، والدليل إن في بنتن 10,000 بنتن كلاسيك كان Wild Mat عنده زيل، لكن بالنسبة لبنتن ما كانش عنده زيل بسبب إن ده كان لسه صغير عشان كده ما كانش امتلك قوة الزيل. المهم في Ultimate Wild Mat بقى عنده زيل. وهتسألني ايه فايدة الزيل؟ هقولك إن هو بيخليه يتحكم في سرعته واتجاهها أثناء الجري. كمان سرعته زادت. كمان بقى عنده ميزة قوية جدا وهو إنه بقى بيتكلم. Wild Mat شخصيته الحقيقية من غير Ultimate ما كانش بيتكلم. كمان أصبح أقوى وأسرع زي ما قلت لكم. وكمان رؤيته الحرارية وحاسة الشم عنده بقت قوية جدا، قدر إن هو يشوف كاميليون. كمان مخالبه زادت جدا وبقت أقوى. Ultimate Humongousaur زاد حجمه تقريبا أكثر من الضعف. كمان أصبح جسده أقوى بكثير. كمان أصبح على ظهره درع زي سلاحف النينجا كده، بس الدرع ده كمان عليه أشواك وبقى قوي جدا جدا جدا. وبقى عنده زيل قوي فيه كورة ديت قوية جدا تقدر إن هي تكسر حاجات كتير. والكورة برضو زي ما قلت لكم فيها أشواك. كمان أصبح بإمكانه إطلاق الطلقات من يده مثل الصواريخ كده. كمان قوته الجسدية زادت أضعاف من Humongousaur، قدر إن هو يحمل ويبيج وزاد في قوته في القتال الجسدي. كمان تغير لونه من اللون البيج إلى اللون الأخضر. Ultimate Echo واللي انا بعتبره تاني اقوى فضائي Ultimate عند بنتين، تغير لونه من اللون الابيض للون الازرق. كمان بقى اطول، يعني نوعا ما بقى حجم طول الفضائيين العاديين، بس ما عادش عنده قدرة الاستنساخ اللي كانت عنده لما كان ايكو العادي. بس بقى عنده اقراص يقدر ان هو يطلقها وبيقدر ان هو يستنسخها لعدد كبير جدا. بس عكس ما ظهر في اومنيفيرس، الاقراص ديت لما قرص منها بيتدمر عادي، بيطلع اقراص تانية مكانها مفيش اي مشكلة خالص. ولما قرص منها بيحصل له اي شيء ما بيجيش على Ultimate Echo اي حاجة،
حاجة عكس اللي ظهر في بنتين اومنيفيرس. كمان اصبح الاصوات بتاعته عالية جدا جدا، كمان من خلال الاصوات دي يخليه يقدر يحمي اي شيء، كمان يقدر يخلي الاقراص لما بتطلع تحيط بالعدو وبالتالي تنهي العدو او تهزمه زي ما عمل مع التيمت كيفن. اصبح كمان يمكنه الطيران ومتوسط في القتال الجسدي برضه، والاصوات دي برضه بيقدر يطلقها من راسه بدون اي اقراص، واصبح اسرع بكثير من ايكو العادي. وزي ما قلت لكم الاقراص بيقدر ان هو يعمل منها دروع تحميه برضه لو في اي حاجه جت عليه من العدو. اخر التيمت معانا النهارده وهو التيمت واي بيج اصبح اللون بتاعه ازرق اكثر، ما زال اللون الاحمر والابيض فيه لكن اللون الغالب عليه هو اللون الازرق. كمان اصبح اضخم بكثير من واي بيج العادي لدرجه ان داجون قال له انت من اكبر الفضائيين اللي انا شفتهم. كمان قدر يقفز لمسافات عاليه جدا وبقى اقوى في القتال الجسدي جدا جدا جدا، واصبح اسرع كمان وعنده قدرات اعلى في الليزر. بدل ما كان بيقدر يطلق الليزر المستمر بيقدر يطلقه لكن بقوه، كمان بيقدر يطلق حلقات الليزر وكمان الشركن الليزر. متنسوش ان هو بسبب قوته الجسديه قدر يسحب داجون للارض رغم ان داجون كان اضخم منه مئات المرات. طبعا نقاط ضعفه ما زالت زي ما هي، وهي الريشه اللي فوق راسه كمان الاحماض بتاعه داجون. ايتال الفضائي ده من فصيلة أوركتيني من كوكب كوليبتيرا، قوته نفس قوة أبتشاك اللي شرحته في شرح فضائيين بنتين كلاسيك. المهم في شوية اختلاف ما بين الشخصيتين. يعني أول شيء إن إيتال مش بياكل كل حاجة تقريبا، أكتر شيء بيديله الطاقة هي المعادن. تاني شيء قوة إيتال تعتمد على نوع الأكل اللي بياكله، زي ما قلت لكم المعادن أكتر شيء تديله الطاقة. كمان إيتال بياكل علشان يطلع طاقة، يعني الأكل هو اللي بيخليه يطلع طاقة، لكن أبتشاك بياكل أي شيء وأبتشاك أكله هو الطاقة. اختلاف ما بين الشخصيتين يعني نوعا ما، هو اختلاف مش كبير قوي في الحتة دي، بس يعني يا رب تكونوا فهمتوها ان الاكل عند ابتشاك هو الطاقة، لكن عند ايتل لا، هو عنده الطاقة ديت لكن الاكل بيخليها تزداد بس. بيقدر يطلع الطاقة بتاعته من خلال القرن اللي فوق راسه. نقطة ضعفه حاجات كتير، كمان نوعا ما اقوى في القتال الجسدي وسريع شوية عن ابتشاك. نقطة ضعفه حاجات كتير، الكهرباء والنار والثلج والفضائيين الاقوى منه. كمان لو حصل اي شيء للقرن اللي فوق راسه انت كده بتضعفه خالص. فاست تراك الفضائي ده بالنسبة لي أنا مش شايف ليه أي فائدة في بنتين خالص، غير حاجة واحدة بس، إن هو مستوحى شوية من باتمان، نفس الشكل بتاع بدلة باتمان تقريبا. كمان خلوه بديل اكسلريت في جزء أولتيميت إليان، وفي إن شاء الله قريب هعمل مقارنة ما بينه وما بين اكسلريت. المهم من فصيلة ستراكايا من كوكب شيلي بيز، غالبا ما عندوش أي حاجة غير السرعة، وكمان يعتبر أبطأ من اكسلريت. المهم نقطة ضعفه كل حاجة تقريبا، النار والثلج والمواد اللزجة. كمان ضعيف في القتال الجسدي، كمان الفضائيين الأقوى منه يقدروا بسهولة، كمان مش بيقدر يوقف لما بيجري بسرعات عالية، والكهرباء. وزي ما قلت لكم انا مش شايف اي فائدة من الفضائي ده. جوري الفضائي ده بالنسبة لي شكله في بنتين اومنيفيرس اعجبني اكتر من شكله في بنتين أولتيميت إليان. المهم الفضائي ده من فصيلة بلانشاكولي من كوكب أولتراين. الفضائي ده يقدر يخرب اي شيء حرفيا واي آلة، كمان في نفس الوقت يقدر يصلح اي شيء واي آلة وما تسألش ازاي. كمان بيقدر يصنع اشياء قوية جدا وبسرعة عالية جدا من خلال اشياء بسيطة جدا، وكمان ممكن من شوية خردة يصنع معدات وادوات قوية جدا وطائرات وعربيات وحاجات كتير جدا. شايفه من الفضائيين الاقوياء في الحتة ديت، لكن نقاط ضعفه كتيرة، ان هو ضعيف في القتال الجسدي والنار والكهرباء والثلج والفضائيين الاقوى منه. يعني مش شايف لي اي ميزة غير ان انا قلت لكم عليها السرعة في تكوين الاشياء. كاميليون الفضائي ده ما كانش موجود في ساعة بنتين حصل عليه من الفضائي 775 اللي كان تحت رقابة الجنرال، فبحكي لكم قصته بعدين. المهم الفضائي ده من فصيلة ميرلين سيبيان من كوكب غير معروف، وبالمناسبة الفضائي ده من نفس فصيلة سبيدر اللي ظهرت في بنتين اومنيفيرس. قوته هي الاختفاء، كمان سريع في الحركة شوية ويقدر يتسلق، وكمان عنده مخالب قوية جدا في يده، كمان عنده مخلب في ذيله او شوكة قوية جدا، كمان اسنانه حادة جدا. كمان في معلومات بتقول ان هو يقدر ان هو ينزلق ويعبر من الاشياء الضيقة. نقاط ضعفه كتيرة تقريبا، حاجات كتيرة قوي، يعني حتى ان أولتيميت وايلد مات قدر ان هو يشوفه بمنتهى
بمنتهى السهولة وهو مختفي. كمان الكهرباء والنار وكل حاجة تقريبا. بالنسبة لموضوع الاختفاء بتاعه، هو مش اختفاء بشكل كامل زي بيكت شيل، لكن هو تمويه زي الزواحف على كوكب الأرض. يعني لو كان دايس على حاجة زي زيوت أو حاجة زي كده تقدر أنت تكشف أقدامه بمنتهى السهولة عكس بيكت شيل. كمان لو حد بيشوف بالرؤية الحرارية يقدر يشوفه بمنتهى السهولة، وكمان يمكن تنويمه مغناطيسيا. نيجي لآخر فضائي في بنتن أولتيميت إليان، وهو كلوك وورك من فصيلة الكرونوسيبيان من كوكب غير معروف. الفضائي ده تاني أقوى فضائي عند بنتن، يقدر يتحكم في الزمن وياخد عندك بقى قدرات كتير، منها يقدر يطلع شعاع يقدر يرجع الناس للزمن وبالزمن برضه زي ما رجع مات بن. كمان يقدر إن هو يقدم الزمن ويخلي الأشياء تزيد في العمر والأشخاص كمان، ويخليه يعيش سنين طويلة جدا. كمان ده يخليه يتحول لتراب لأنه هيمد في السنين لمدة طويلة جدا، زي شخصية بلاك آدم اللي أنا شرحت جزء منها في شرح شخصية شازام. المهم يقدر يسافر برضو إلى أي بعد زمني، كمان يقدر يرسل الأشياء والأشخاص إلى أي بعد زمني برضو، كمان يقدر يبطئ الوقت ويوقف الوقت، وساعتها هو يتحرك بسرعة عادية، إلا إن الناس كلها أو أي حد هيشوفه هيلاقيه بيتحرك بسرعة أسرع من الضوء، هيبقى أسرع شيء لأنه مبطئ الزمن زي ما قلت لكم. وساعتها برضو يقدر يستخدمها في حاجات إن هو يصلحها في وقت قليل أو حاجات ينجزها في وقت قليل. كمان يقدر يلف المفتاح اللي على رأسه، وده يخليه يعرض اللي حصل في نفس المكان والأحداث الماضية لكن على شكل هولوجرام. كمان هو الفضائي الوحيد اللي بعد إليان إكس اللي مش اتأثر بأي حاجة ليها علاقة بالزمن، زي الأداة اللي استعملها مالترون في بنتين أومنيفيرس. الأداة ديت حتى أتوميكس إكس اللي هو اندماج إليان إكس وأتوميكس ما قدرش إن هو يحلها وبرضه اتأثر بيها، لكن كلوك وورك ما تأثرش. كمان بيقدر ان هو يرى المستقبل عن طريق ان هو يسافر عبر الزمن لقدام، وكمان العودة للماضي، وكمان يقدر يسرع ويبطئ الوقت زي ما قلت. كمان مالترون من نفس الفصيلة كلوك وورك. نقاط ضعفه غالبا ما لقيتش اي حاجة تكون نقطة ضعفه غير إليان إكس الوحيد اللي يقدر يهزمه. كمان لو قدرت تطلق عليه ليزر قبل ما يستخدم قوة الزمن بتاعته، وده شيء نادر جدا. كمان لو قدرت تفككه وتبعد أجزائه عن بعضه، وده حاجة شبه مستحيل. بس كده كنت شرحت فضائيين بنتين أولتيميت إليان. كده فاضل ان شاء الله بنتين اومنيفيرس وريبوت. بس كده كنا وصلنا لنهاية الفيديو. قول لي رأيك في التعليقات ورأيك في السلسلة، وما تنساش تعمل لايك وتشترك في القناة وتفعل المستبعد. خليك كل صفحة الفيسبوك والتيك توك والانستجرام، ورابط كلها في الديسكريبشن. وسلام.